السلام عليكم، معكم الكوتش أسوكا حسن. نرحب بأعضاء نادي الكوتش والمدرب الممارس. هذا الفيديو اللي غنعملو من خلال الأسئلة طرحوا لنا مجموعة ديال المدربين، مجموعة ديال الكوتش ما تيستطيعوش باش يحاولوا يصموا واحد الملصق باش يوضعوه على مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك أو يوضعوه في الانترنت أو يتقاسموا في الواتساب مع الزبائن. كاين طريقة بويسك نتا عندك لوفيس. في لوفيس كاين واحد البرنامج اللي هو تيتسمى بيبليشر، اللي هو هاد بيبليشر على حساباش من الفيرسيون اللي عندك تنكليكي تنقول ليه هنا اوتر تاي، انا تندير الفورما اللي هي A3 اللي تنديرها سو فورم بورتري، يعني هكا واقفه ماشي سو فورم بيزاج. دونك انا درت كليكيت هنا ديجا. اشنو هنا كاين مشكل في الخلفيه اللي نقدر ندير في هذا الملصق. اللي الخلفيه اللي نقدر ندير انا ديجا موجد واحد الخلفيه، دابا نوريكم تنجيب الخلفيات اكثر ديال دوك لي باك جراوند او لي زاريير بلون اللي تنديرو باش تعطي واحد الجماليه للملصق ديالي. نمشي ندير انسيرسيون ايماج. انا عندي الملصق اللي دايرو هنا، فوالا عندي جايب انا هاد الخلفيه باش ندير ان اكزومبل بواحد التصميم ديال الاستاذه اللي منخرطه معنا في النادي باش نبينو اكثر كيفاش. دونك هنا تنحاول نجيبهم سور ميزور مع الفورما A3. فوالا انا درت هنا واحد الخلفيه غنجيب دونك الان غادي نحاول نشارجي داك الملصق اللي كان قبل باش نشوفو. هو ماشي تنفضلو ملصق على ملصق، يبغي نعطيو جماليه اكثر، لانه ممكن الملصق السيده مولات الملصق هي عاجبها فعلا ولكن نعطيوه جماليه اكثر ولكن حنا بنعطيوه جماليه اكثر. غادي ندير هنا دورة تخطيط استراتيجي كيف تخطط لحياة الأرقام مع المدرب أو الكوتش المدرب. الأهداف الكبرى للدورة غندير هنا. دونك نقدر نقلب هذا، بغيت نقلبو معجبنيش أنا بهذا الشكل. فوالا بهذا الشكل غيجيني أكثر جمالية. فوالا أحسن. نجيو نكتبو دورة تخطيط استراتيجي، تندير هنا انسيرسيون، نقدر نحط واحد لو زون دو تكست، تنجي نكتب دونك نبدل لا بوليس. فوالا غادي ندير دونك ريسك دورة تخطيط الشخصي الناجح. فوالا دونك غادي نبدلها البوليس ديالها، نديرها سونطري، نعطيها واحد النوع ديال الكتابة اللي أنا تنفضل تندير واحد النوع اللي هو هذا سين الشكل. نقدر نزيد شوية في لاطاي ديالها. أنا كبرت هادي. جيت هنا نحاول باش نجيو أنا في وسط الدائرة. فوالا لي دو نمشي لهنا. فوالا دونك نعطيها لا فورم كاع، نشوف واش من اللون اللي يقدر يجي مع لاغير بلون. نعطيها لا فورم كاع. فوالا نشوف شي لون اللي يقدر يجيني، واش يجيني هاد اللون. فوالا هنا تيبان ليا متبعدة الكتبة، تنجي لهنا لهاد لا فورم، تنكليكي هاد الشكل اللي هنا لي زانترلين، تنحاول تنقول ليه اوبسيون دانترلين باش نحاول نقص شي شوية. فوالا وتندير هنا 4 بوان. الأقل تيبان ليا جمعنا له التكست. فوالا درت التشكيل، نزيد معاه شي لون آخر، تندير كوبي كولي
وبغيت ندير في لاغيير بلون بغيت ندير اللون اللي هو ابيض باش تندير كتبه فوق كتبه. نجي لهنا تنعطي اللون الابيض بهذا الشكل ونجي نحط هذه فوق بهذا الشكل. فوالا تديبلاسيها نخدم على بهذا الشكل. دونك دابا عطاتني واحد الجماليه اكثر دوره تخطيط استراتيجي اللي غتكون يوم السبت 25 يناير 2020. يوم السبت 25 يناير 2020. نعاود نجي ندخل واحد لو تكست اللي هو هذا الميم تكست غنقادو ندير كوبي كولي باش نكارتي الميم بوليس. فوالا تنكتب يوم السبت 25 يناير 2020. فوالا دونك هاد منقعديش الميم بوليس نقصو شي شويه ندير هكا نديرو في لو نوار. فوالا حطينا دورة تخطيط شخصي استراتيجي الناجح يوم السبت مع المدربة كيف تخطط لحياة أرقى. الأهداف الكبرى للدورة أن تكتشف نفسك في الحياة، أن تضع رؤية للمستقبل خطوة خطوة. دونك نجيو لهنا نعاود نديرو على هاد الشكل. كيف تخطط لحياة أرقى. نجيو لهنا نشوف هاد الخط اشنو يعطيني هنا. صراحة عطيني هو هداك ابياج او موطاسيون. تلاحظوا بأنه ملي حطينا هاد التكست هنا بأنه بحال كاين واحد الديكالاج. تنجي لهنا اللي هو اكوي تنجي لهاد الابياج تنحاول ندير ليه هاد الشكل باش يبقى حافظ. هادي غنعطيها واحد الشكل اللي بلو نوار ونحاول نصغرها. كيف تخطط لحياة أرقى. ترقبوا دورة تخطيط استراتيجي يوم السبت 25 يناير مع المدربة. مع المدربة نجيو لهنا مع المدربة والكوتش كريمة التي نديرو نعطيوه واحد كولور اللي يكون بيض. ديما تنحطو هذا هنا خليو التليفون هنا خليو حتى نشوفو. نصغرو البوليس هنا نديرو نقصو على 80
طريقة، ولكن نديرو ليها شي لون. شوفو واش يجي هاد اللون. لاحظوا ودابا ندير واحد اللون اللي يقدر يكون اورانج يعطيني اكثر بهذا الشكل. معطانيش، وديما كي قلت لكم نديرو الابيض معاه. انا درت واحد اللون باش نشوف كيجي. تنهز هاد اللون، انا تنكوبي هادي الشكل. دونك ديما تنخليو هاد الشكل تندير ابيض باش نحاولو نفرقو بين لو نون ديال الدورة نفرقو بلو نون ديال المدربة. نحاول نعطيها حتى هي ابيض الشكل. انا بان ليا هنا نقدر نعطي هاد اللون اللي قريب شوية للجون، وحسب الذوق ديال كل واحد. دونك حيت هنا ما تنقولوش بان هاد الذوق خايب هاد الذوق مزيان، حنا ما تنقولوش بان هاد الذوق جيد هاد الذوق جيد. فوالا باش على الاقل تنعطي بحال الشكل ديال دو ديمونسيون. فوالا حنا درنا مع المدرب والكوتش الى بان. دونك تنكبر هنا باش يبان ليا واش كاين شي ديكالاج. دونك باقي بعيدة شي شوية. تنجي لهنا تنحاول نجيب هاد الشكل باش تعطيني داكشي ايرغونوميك. نعاود نطلع الفوقاني نشوف كي دايرة نفس الشيء. فوالا فوالا. دونك هادي عملية ذكية باش نخدمو. نفس الشيء تاني نخليها بلو نوار ولا بلو تندير لها حتى هي كوبي كولي. فوالا باردون. نفس الشيء هادي اللي كاينة هنا ندير نفس الشيء. ندير كونترول سي كونترول بي. ها هي تنزل الفوقانية حتى هي نديرها بالابيض باش نحافظ على ميم شارت. تنجي هنا تندير الابيض. فوالا. وهنا في الصراحة ما نديرش الكحل، ندير واحد لو بلو اللي هو فونسي أكثر. يعطيني تيبان لي يعطيني نتيجة مزيانة اللي هو هذا. فوالا ونحاول ونكمل. دونك تنلاحظوا بأنه لحد الآن غادي داكشي مزيان. فوالا نسخرو ديالنا نديرو من محاور الدورة. أهداف الدورة ولا ديك أهداف كورة جو كخوا. دونك نجي لهنا نخليو نحاول نجيب توجور داكشي في السونتر. جوج. فوالا الآن مزيان. نديرو أهداف الدورة. أهداف الدورة تحت. دونك نالينيو هادشي أدغوات ألينيو أدغوات تنزل لتحت. بوليس نستغلو نحاول نصغر بوليس. نجي نشوف واش نكتب الأهداف ديال الدورة. الأول أن تكتشف رسالتك في الحياة. نزل نقطة أخرى أن تضع. شبنا نكتبو هنا نحاولو نكبرو هادي. أن تضع رؤيتك للمستقبل خطوة خطوة.
هادي. دونك تنلاحظوا بأنه منخليوش هذا الدورة نعاودو نصغروها شوية، ولكن هادو نقدر تقريبا هنا شحال درنا 36 في لاطاي، هنا غادي نديرو 34، غنديرو 34 فوالا، حيت عندنا تما 36 ونخليوه 28 وتنعطيو هاد لي بوان باش تعطي شي شوية. فوالا حنا درنا أهداف الدورة ونديروها بالأبيض. نطلعو للفوق هنا، هنا كي قلت لكم تلاحظوا هنا بأنه كاين ان ديكالاج، ديما تنجي هنا ندير هاد الشكل نديرها بالأبيض باش يكون ليزيبل في هاد لو فون. فوالا بقاو لينا لمن هذه الدورة، حنا درنا أهداف الدورة، دوك غنجيو لهنا نجيو لمن هذه الدورة. إلا مشيتي نخليو الميم بوليس ميم تايب لمن هذه الدورة، تجي يكتب كل من يرغب في اكتساب مهارة. نشوف مهارة التخطيط، كل من يرغب في اكتساب مهارة تخطيط. نجيو للثانية لكل عاوتاني كل من يطمح مثلا هنا لكل من يطمح في التميز والنجاح بطريقة متوازنة. فوالا نجيو نكتبو troisième ligne. فوالا دونك troisième ligne لكل من تعطلت بوصلة حياته ويطمح لإصلاحها. دونك حنا درنا أهداف الدورة نديروها بواحد اللون آخر باش تبان لينا مزيان هاد الشكل، ونسولينيوها ونجيو عاوتاني لمن هذه الدورة نفس الشيء نديروها بداك ونسولينيوها ميم كولور، غادي ميم كولور نديرو هذا. فوالا نقدرو نديرو عند ديكالاج هنا، نجيبو هادي هنا شوية ونتكحازو هادي. دونك لاحظنا درنا أهداف ديال الدورة، درنا نشوفو أشنو باقي لينا. باقي لينا للتواصل والاستفسار وباقي لينا فوالا دونك هنا للتواصل والاستفسار تنجيب أنا نجيب واحد ليكون ديال التليفون ونجيب الإيميل. فوالا نكتبو بعدا ديما تنخليه هنا نفس راح نجيب الفوقانية عجبتني هادي الكولور باش نخليوه. فوالا للتواصل والاستفسار نحاول نصغر هادي. فوالا نخليها 34 سي ميو، نديرها ضغط الشكل وندير ليها هاد الشكل.
ندير الرقم اللي كاين. دونك الأرقام اللي كاينين نقدر نديرو بهاد الشكل انسيرسيون باش نعطيها باينة. تندير أنا هاد البوليس الأخت، نجي ندير 0 6 10 35 55 78. فوالا باش نحاول هنا. بغيت نحاول نشوف واش من لي كولور دايرين، نعاود نعطيها هنا بالأحمر باش تبان أكثر. تندير هاكا، نجي هنا اوكي، نعطيها واش، ولكن هذا كنديرو باللو بلون باش تعطينا أكثر. دونك بويس ونعطيها شوية واحد ليبيسور باش يبان شوية، باش يبان الرقم. فوالا تنلاحظو دوك التواصل الاستفسار نقلنا البريد الإلكتروني اللي هو كلمة أطلنطي. انسيرسيون توجور لو تكست، ونكتب بالفرنسي كالانتي 73 gmail.com gmail.com. فوالا دونك نحاولو نديرو شي بليس عادي. نقرا نعاودو نكبرو شوية بليس. خصني نجيب دابا، بغيت نجيب تليفونات. دونك سي ميو حتى هي نديرها اون روج باش تعطينا أكثر الجمالية، باش يكونو ميم. وهنا نعاود ندير هذيك بالأبيض باش تعطيني بحال التليفون باش يكون ميم. دونك تنحاول نتيغي هادي لهنا، ندير هادي اون بلون كولور بلون. فوالا ونجيب هادي لهنا. فوالا نحاول كدا. هنا نحاول نزيد شوية البو هنا باش يبان لي اش تندير. فوالا شتي دابا. دونك انا عطيت ليها واحد الجمالية. دونك درنا هادو. دابا شنو بقى لينا؟ بقى لينا ندخلو للانترنت ونحاول نقلب في جوجل على فون. نحاول ديما نكتب بالونجلي، حتى ملقيتش بالونجلي نمشي لجوجل تراديكسيون نترجم بالعربية للونجلي فون، ولكن بي ان جي. هاد بي ان جي باش داك لو فون لداخل، وكنديرو سو فورم ايكون باش يكون صغير. ولا تيعطيني لي فون هنا. دونك نجي لهنا ايماج، ليماج، ونشوف التليفون اللي مناسبني باش نديرو. فوالا التليفون اللي عاجبني. دونك عاجبني هذا في الاحمر. تلاحظوا بان كاين بي ان جي. تنهز هاد التليفون. لا باردون، بان لي واحد التليفون اخر احسن، ولكن هذا ماشي بي ان جي، هذا بان لي بي ان جي مزيان. دونك تندير كوبي من هاد القضيه، تنجي نحل البروغرام ديالي، تندير كونترول في. تلاحظوا دونك هذا بان لي كبير بزاف، واخا درنا ليه ايكون، ولكن ليماج ديالو راه كلير، راه مزيان. يبعد شويه هنا، ونجيب هاد الجوج نحاول نهزهم بجوج باش ميتفرقوش ليا بهاد الشكل. فوالا
نهز التليفون فوالا، ولكن نحاول نصغرو شي شوية باش يجي ديالو مزيان. نقلبو على المايل نفس الشيء نديرو المايل تا هو بي ان جي. فوالا نمشي نجي مايل فوالا مايل بي ان جي. دونك تا نحاول نقلب عليه في الكولور. دوك لقيت هاد المايل ولكن هادي ديجا سيكوريزي. هاد المايل مزيان 900. هذا نشوف لك واحد اخر. فوالا مايل بي ان جي صغير شي شويه عنده 550. هذا ندير كوبي ونجي الشكل ديال اللي بغيت كونترول في نشد بعدا ندير لونجستخمون قبل ما يمشيش. نجي للبيسي لو فيشي اللي عندي هنا ندير افيش تيست. نحاول نجيب الميم طاي. هنا باش نعرف لا طاي تنجي كليكي هنا تندير اكوي. فوالا نجي افيشاج كرياسيون فورما. فوالا 256 256 هنا تنعاود نجي لهنا تندير فورما باش ما نصدعش راسي. هنا ندير 256 256. فوالا انا نعزل فوالا 3. فوالا خليها 26 صافي تقريبا راه ميم. تنجي هنا هاد الشكل. دونك بويسك هنا ندير لها هاكا. نحاول دابا نهزهم بجوج باش نحاول نقادو. فوالا دونك بور لو مومون مزيان. اشنو بقى لنا؟ بقى لينا لحد الان نشوفو غير لو ليو فين تكون لا فورماسيون اللي هي ادفانس سنتر حرية الرباط. دونك تنجي تنقلب على واحد ليكون اللي تيتسمى ندير لو ليو ليو ولا ادريس اكزومبل. شوف واش بحث لنا. فوالا حط لينا هادو مزيانين. نقدر ندير فوالا اي بي نشوف على حساب اللي بان ليا مناسب ليا. دونك باش ما كانت بي ان جي راه سي ميو. بي ان جي داك لو فور في لاغير بلون تيكون فيد. دونك تيبان ليا هذا مزيان. هذا مزيان تندير تا هو كوبي فوالا. نجي نفس الشيء ندير كونترول بي. كنلاحظوا بانه ملي تيكون كبير بحال هذا الشكل تنكليكي هنا بالبوطون دروا وتندير ليه هنا ديال نحاول نقلص. دونك الا ما عندي ما نقلص هنا. دونك ندير هذا الشكل. نحط هنا غنجي نكتب عندي هنا هذا مزيان. نجي نكتب هنا ندير advance center حريات الرياض الرباط. دونك هنا نحيدو حنا هادوك لي بوان اللي كنا درنا ديال نيميروطاسيون. تنجيو كليكي لهنا تيتحيدو. اوكي فوالا نحاول نصغر
باش تنسونطري نفس الشيء تنسونطري تنكبر شوية سي بون فوالا. دونك دابا شنو بقى لي نقدر نزيد اون ايماج. دونك هنا ساليت من هاد نحيدو نزيد اون ايماج هنا كيف خطيت لحياتك. دونك هنا بالرباط نديرو واحد نجيو هنا نديرو واحد ليماج نشوفو اون ايماج ديال استراتيجي نقلب عليها حتى هنا استراتيجي بي ان جي نديرها بلونجلي ديما سي ميو بلونجلي استراتيجي باردون استراتيجي لونجلي تيكون ليه ريشيرش بلوس زايدين تنشوف الفوطو اللي مناسبة اللي هي هنا شي فوطو عجبتني مناسبة نقدر نحطها فوالا. نقلب على الفوطو اللي تكون سامبوليك بانت لي هادي ولكن حتى الآن باقي معطانيش شي حاجة اللي تقدر تكون فيزابل. فوالا هاو نجي هنا هي كاين هادي لكن ماشي بي ان جي ما مشكل ندير شي حاجة لي بي ان جي. نحيدو هادي نو نحيدو ايكون هي اللي بغينا نحيدو باش نقلب على لي زيماج كبار. فوالا بانتلي هادي مزيانة هادي مزيانة كوميم. شوف كوبي هانت تعطيني بليزيور ديريكسيون على حساب الديزاين ديال الواحد كل واحد كيتفكر سبحان الله. دونك نجي بانتلي هادي كندير ليها نحاول نحيد هاد لو فون نشوف كي داير لو فون ديالها نحيدها للداخل. موديفي ليماج فورما ديماج معطانيش نشوف لا ترونسبارونس مزيان ولكن انا بغيت نحيد واحد لو فون بغيت نحيدو اللي تنجي لهنا معطانيش باش نحيد واحد لو فون معطانيش. نعاود نقلب دو بلوس على شي حاجة أخرى مزيان. استراتيجي دونك هادي تبان ليا صافا كوبي نجي بصراحة نجي لهنا نحيد هداك لو فون باش تجيني القضية سهلة. تنجي للباوربوينت فوالا تندير فيشي نوفو تنحيدها نحيد هادو ندير كونترول في فوالا. دونك باش نعرف تحيد لو فون متحيدش تنجي لهنا باش نشوف بالضبط
واش تحيد مزيان ولا لا. تندير واحد الكارو بهذا الشكل اللي هو تيكون في لو نوار، تندير ليه ريكولي. دونك هنا كاين مشكل، تنجي لهنا تنقول ليه سوبريمي لاغيير بلان. نلقاو صعوبة فيه، منلقاش نجي للكولور نجي واش يتحيد ليها هكا ميكونش فيه حتى بروبليم، تلقى صعوبة فيه شوية، كاينة صعوبة دونك ما عجبنيش كذلك. هادي مع استراتيجي نو ماشي سامبوليك. دونك بانلي استمرت هادي امبيكابل. باردون هادي فوتو مزيانة، كوبي هادي فوتو امبيكابل. نجي ندير كونترول في، فوالا علاش تنتكلم انا، تنتكلم على هادي، ولكن كون هاني اشنو غندير، خصني ضروري دونك كي قلنا الشكل تنلاحظوا هنا بانه كاين ان ديكالاج، تنكليكي دو فوا، تنجي الاكوي تنقول له فوالا اوكي. لاحظنا دونك مهما نكبر هنا هذا الشكل ما لقاش مشكل، ولكن هنا فين عندي الاشكاليه، هذه خصني نردها في اللور ديال، دونك تندير ريكولي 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 ريكولي، تنلاحظوا بانه لي تيكست تيرجعوا لبلايصهم. فوالا دونك هنا اشنو غندير، غنقبض هذا وتندير فورما د ليماج وتنديرها ترونسبارونس باش تجي بحال الشكل ديال الفيليغرام، بين تجي باهتة الصورة فهمت باش تعرف اشنو كاين. فوالا دونك هنا باهتة بزاف، خصني نزيد موديفي فورما، دونك درت ليها 90 نطلع شوية نو باردون نقص ندير 80 ولا ندير 78. دونك لاحظنا دونك دابا مزيان بارابور دابا مزيان. دونك تيبان ليا سالينا تقريبا لافيش ديالنا، ما علينا الا نديرو نسجلوه سو فورم ايماج، تنجمع كلشي هنا فوالا تنغروبي هادو تنغروبيهم وتنجي هنا كنلاحظوا بان هنا كاين واحد الديكالاج، تنجي هنا تندير ليه اونجستري سو طونك ايماج بوطون دروا، تنشوف الدوسي فين نحطو. فوالا هنا تنجي نسمي ايماج افيش فوالا سميتو افيش، تنديرو جي بي، ولكن هنا تنعطي لا ريزوليوسيون اللي تكون بلو غروند بريسك لو دوبل 300 بي بي بي، تنقول اونجستري. فوالا انا نعطيك دابا باش نشوفو ليماج كتخرج لينا. فوالا دونك ساليت من هنا، نجي للدوسي ديالي نخرج من هنا كامل، فوالا نخرج حتى من هنا نبقى اونجستري، نخرج حتى من هنا نخرج حتى من هنا، فوالا ونخرج من هنا اونجستري. غنجي نشوف ليماج فين عندي، ليماج انا درتها هنا اللي هي هادي. فوالا افيش درت ليماج نعاودو هنا اونجستري اوتوك ايماج درنا بيب اديرون نسمينها جي بيك، نجيو رومبلاسي جو كخوا مدارش لونجسترومون ونديرها تيست. فوالا ندير اونجستري، نجيو نشوفو الدوسي ديالنا. فوالا تيست، فوالا ليماج على طي ديالها مكانش 1 ميغا مزيانة. دونك هي هادي ليماج. اشنو تنلاحظو هنا، تنجي لهنا عندي واحد خارج من هنا، دونك هذا هو اللي تنحاول نقطعو باش يجيني مزيان. حفظ النسخة نسميها نيت تيست اللي كاين عندي هنا في الدوسي ديالي، نسميها تيست كنولي رومبلاسي.
نقول ليه وي، ولكن هذه بغيت نحاول نعطيها أنا، نعاود ندير ان شونجمون. فوالا، ندير تحرير وإنشاء، إضافة تأثيرات إضافة نص متحرك، رسم تحرير. دونك لا هنا معندناش. فوالا، نعاود نحل الصورة. فوالا، هنا نزيدو بعض العوامل، إما نقدرو نعكس نسبة التسوية، لا هاكا. نجيو للتعديل، عوامل التصفية اللي هي هادي، إما تندير هاكا، إما تندير هاكا، إما ندير هاكا. عندنا هادي مزيان أحسن، نخليو هادي أحسن، هي اللي بانت ليا. نجيو للتعديلات، فوالا. عندنا دابا نرجعو، فوالا، عندنا دابا يسالي. دونك دابا لا فوتو عندنا مزيان، هادي هي الفوتو ونوضعوها في الانترنت ديالنا.